مشاهدينا، مثل ما ذكرت لكم ضيف حلقتنا اليوم هو الدكتور محمد عبد الله العيسى، استشاري رئيس قسم الأنف والأذن والحنجرة بمستشفى الفروانية. نرحب فيك دكتور محمد. يا هلا دكتورة غادة، نرحب فيك، نرحب بالأخوة المشاهدين. كل محتاج الخدمات الصحية في الكويت. احنا صراحة نسعد ان نشارك في هذه البرامج ونثقف الأخوة المشاهدين في أي أمور هم يحتاجونها. الناس كلها عارفة موضوع الشخير، كل الناس يسمع أن في صديق، في أخ، في ولد عم يشكي من مشكلة الشخير. مشكلة مو صغيرة. نعم. مشكلة نشوفها وايد. أغلب الناس يعتبرها أن هي مو مرض. في ناس يقول مثلا والله أنا اليوم تعبان طول اليوم، مجهود ومنشول اليوم، واليوم قاعد أشاخر، بس أنا أغلب الوقت ما أشاخر. هذا يعني كلنا كذي، كل الناس كذي، فهذا شيء طبيعي. الشيء اللي مو طبيعي الشخص اللي الشخير يكون عنده لمدة مثلا 4 أو 3 أيام بالأسبوع في عنده شخير. في شخير صراحة غير مزعج، يعني يكون صوت نفس عالي، وفي شخير يكون لا مزعج يعني مسبب مشكلة اجتماعية كبيرة يعني بالغرفة الثانية. عدم وصول الأكسجين كفاية إلى الجسم والمخ خلال فترة النوم، وهذه يعني مشكلة جدا كبيرة أغلب الناس يفوتها. نعم. سؤالك عشان نجاوب عليه، أسباب الشخير هي من 3 أماكن: من الأنف، من سقف الحلج مع اللسان، أو من البلعوم الأنفي أو الحنجرة. السبب الأول هو أي انحراف بالحاجز الأنفي، هذا يسبب لنا مشكلة كبيرة، ويسبب لنا أن الهواء ما يدش داخل الأنف، بحيث أن الهواء من يتغير اتجاهه يبدأ يسبب الأصوات. المشكلة الثانية هي مشكلة سقف الحلج. سقف الحلج اللي هو فيه لسان الموت، هذا يعني سبب من الأسباب الرئيسية للشخير. المشكلة الثالثة اللي هي في المنطقة اللي خلف اللسان وسقف الحلج، اللي هي الحنجرة أو نسميها البلعوم الأنفي. بالنسبة للأطفال، أي وجود اللحمية تكون في المنطقة هذه. تضخم اللوز أو ضيق في مجرى التنفس نفسه يسبب مشكلة الاختناق بالنوم للأطفال طبعا، سواء الأطفال حتى الكبار في عندهم بعض المرات يعني نتيجة حروق أو نتيجة أي مشكلة ثانية يسبب عندهم ضيق في مجرى الهواء، ويسبب لهم مشكلة في التنفس والاختناق وقت النوم. نعم. وهذا طبعا هذا الصورة الطبيعية. نشوف المنطقة هذه هي المنطقة اللي يدش منها الهواء. نعم. وهذا الصورة الطبيعية. نشوف في المريض هذا اللسان، ونشوف ما في ممر الهواء، سقف الحلج نازل لازق باللسان. توقع واضح هذا سقف الحلج وهذا لسان الموت نازل. نعم. فهذا المريض من يدش هواء المنطقة هذه تبدأ يعني تهتز على بعض وتسبب الشخير.